Bon, salam alaikum. On va commencer la première partie qui a l'étude de l'analyse de l'arbre généalogique. Ça veut dire déterminer wesh hadak l'allèle est récessif, dominant, lié au sexe ou pas lié au sexe, c'est-à-dire autosomique. La première partie, ça va concerner les maladies autosomales récessives. On a une sorte de conseil que la plupart qui diront qu'ils يحفظ les maladies. يحفظ هاد المالادي كيقول راه autosomique récessif, هادي راه gonosomal dominant إلى آخره إلى آخره. C'est une perte de temps. Le but de la génétique humaine هو savoir comment détecter ou bien déterminer هذيك la maladie ou bien هذاك الcaractère héréditaire selon l'arbre généalogique. L'analyse ou غتعرف واش la maladie récessive, dominante, ainsi de suite, ainsi de suite. Une fois غتكون عارف غير واحد des conditions qu'il faut les respecter, automatiquement غتعرف واش la maladie كذا ولا كذا. صافي يعني à éviter l'apprentissage هكا. Donc عطيتكم quelques exemples. L'exemple que تشوفوه ديما هو la mucoviscidose, c'est une maladie autosomale récessive. Elle ça concerne يعني واحد l'accumulation ديال le mucus au niveau de la voie respiratoire. D'autres exemples, le phénylcétonurie ou surdite mutite, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, il y a des maladies autosomiques récessives. Et كيفاش عرفناهم؟ مثلا نعطيكم un exemple de l'arbre généalogique. Comme vous voyez ici, dans la vidéo précédente, déterminé عرفنا كل symbole اش كيعني. عرفنا c'est un nom qui est sain, femme sain, sain, هذا atteint, malade, هذه malade, إلى آخره إلى آخره. هادو ce sont des sorte de nominalisation des générations. Première génération, deuxième génération, troisième génération. Les parents, la descendance d'Iran. Les parents, la descendance d'Iran. Leur fils et leur fille. C'est clair? Donc, qu'est-ce que l'interprétation de l'Hadi? La question qui se pose, بالنسبة للconcours de la médecine, pharmacie dentaire, غيقول لك ديريكت وقول لي واش لا مالادي اوتوزوميك ولا ريسيسيف. يعني اش خاصك انت دير؟ حنا دابا كندويو على ريسيسيف. خليو اوتوزومال هي الاخرى، ندويو على كيفاش كنديتيكتيو بان لا مالادي اي ريسيسيف. ندويو بهادي. اول حاجه نعطي لكم يعني دابخي لي زيتود اللي درنا، ريسيسيف ديما كتشوف كاع لي جينيراسيون واش هما اتان ولا لا. دابخي هاد لارب جينيالوجيك او بيان البيديغري كنلاحظوا بان هاد لي بارون سون سان وعندهم واحد لا ديسوندونس كي مالاد. حنا ديما كنعرفوا بان لا ريسيسيفيتي يعني لا ريسيسيف يعني il s'exprime rarement. يعني كيبان ديما في لا دوزيام ديسوندونس. واكبر مثال هو لو كا ديال جيليطال، كان كروازينا دو سوري كي سون جون وعطانا واحد لا ديسوندونس، واحد يعني واحد لاباريسيون ديال واحد لا سوري كي غريز. داكور. دونك هذيك كنلاحظوا بان لا لي ريسيسيف يلاه بان في لا دوزيام جينيراسيون، ما بانش في لا بروميير. C'est clair, mais chez le deuxième, يعني في البروميير كروازمون يعني بان في لا ديسوندونس. سي كلير. دونك هنايا كيبان لك كيفاش كنعرفوا بان ريسيسيف. القاعده اللي غتعقل عليها ما خاصش كاع يكونوا يعني ماشي كاع لي جينيراسيون يكونوا اتان. يعني لي جينيراسيون ne sont pas toutes une génération atteinte. عقلوا على الجمله ne sont pas toutes atteintes. يعني ماشي كلشي مريض. بحال دابا هادي كتبان ليا لي بارون سون سان ولكن عندهم هادي ما نشوفوهاش حيت عندهم لي يعني لا ديسوندونس ديالهم سان. بحال دابا هادي عندهم دي بارون سان ولكن عندهم واحد الانديفيدو كي مالاد. فوالا دو لو بروبليم. دونك اوتوماتيكمون غتعرفوا بانه ريسيسيف. ولكن لا جوستيفيكاسيون كومون اون جوستيفي غتجوستيفي بهادي مع هذا وغتجوستيفي بهادي مع هذا. اي سي افو لو شوا اللي عجبك. دونك مثلا في هذا لو كا اش كيبان لينا؟ عندنا دي بارون سان او بيان تبان لكم كوم سور جوستيفيكاسيون حيت هادشي ما كتكتبوش نتوما اصلا. نتوما غيقول لك غير كوشي. عطي لكم سور دو جوستيفيكاسيون. غناخذ مثلا هذا عندك 3 لا في 3 issus des parents qui sont sains. وهذه لا جوستيفيكاسيون كلير. هاي لا في 3 نسيت واحد الكلمه هنا اتان
car c'est une fille, issue des parents qui sont sains. Donc, la justification claire, c'est que la maladie est récessive. باينه واضحه عقلوا عليها بحال هذا الشكل سي كلير. هذه الاولى. ديما في لا ريسيسيفيتي كنشوف كاع لي جينيراسيون كيبان لي واش كاملين اتان ولا لا. ها الاولى. ثاني حاجه كنبدا نكومباري لي دو بارون يعني لي بارون مع لان دو لور فيس او بيان لور في. الا كان هذاك لور فيس مثلا مالاد و لي بارون سون سان اوتوماتيكمون غتقول ليه بان لا مالادي ريسيسيف اوتوماتيكمون. ما عمر ما كيبانوا عندي دي بارون كيكونوا ما مراتش وكيولدوا واحد مريض، راه سي با لوجيك. هذه هي لا ريسيسيفيتي عقل عليها. كتشوف كاع لي جينيراسيون في الاول كتبان لك وحده يعني لي بارون سان وعندهم لور فيس كي سون مالاد، غاتابليكي هاد لا ريغل اللي قلت لك هنايا. غتشوف مثلا هذا ها هو لو فيس دو 5 اتان ou bien dérivé ou bien issu des parents qui sont sains وغتسميهم غدير ليه I1 I2. هذه في لو كا اللي كنتي كدوز اكزام ولكن الكونكور راه كيعطيك هادشي كامل يعني ما عندكش مشكل. دونك هذه لو كا ديال لا ريسيسيفيتي بحال هكا كنخدموا لارب جينيالوجي مزيان. دابا غنجيو لو كا ديال اوتوزومال او بيان لي او سيكس. اوتوزومال او بيان غونوزومال. داكوغ اوتوزومال او بيان غونوزومال. دونك دابا كتقول اين وحده في هادو واش با لي او سيكس او بيان لي او سيكس. نكتبها لكم هنايا باش ما تلفوش لي او سيكس. كتقول بلاتي دابا انا اون فا سوبوزي بان هاد لالي ريسبونسابل دو لا مالادي اي بورتي سور لو كروموزوم Y. هذه كدير لا بروميير هيبوتيز. هيبوتيز 1. هيبوتيز 1 كتقول ان هاد لا مالادي بورتي سور لو كروموزوم Y. كروموزوم Y. هادشي كديرو غير في الوسخ ديالك كتتابع. الا كان بورتي سور لو كروموزوم Y خص يقولوا كاع لي مال ديال هاد لا ديسوندونس كاع هادو. هذا ياك هذا هو لوريجينير غيكون هذا باه وولدو ولد ولدو هذا وهذا. هذا واخا جاي من واحد لا فامي ما نحسبوش. هذا خاصهم يكونوا كاملين اتان كاع لي مال. ملي كندوي على كروموزوم Y سافو دير ان كاع لي مال تو لي مال سون اتان. كاع لي مال خاصهم يكونوا اتان. ولكن في هذا لوكا واش كاينه؟ نو يعني ماشي بورتي سور الكروموزوم Y. دابا ليبوتيز الثانيه انه بورتي سور الكروموزوم هيبوتيز 2 انه بورتي سور الكروموزوم sexuel X. D'accord? Porté sur le chromosome sexuel X. Est-ce que tu veux dire? D'abord, on va supposer qu'on est porté sur le chromosome X. Le cas de la récisivité. Quand on compare Dima H, quand on compare la mère, tu veux dire la mère avec leur fils. يعني كنكومباري لا مير افيك لور فيس. كتقول لي مسيو جي با كومبري هنايا. دابا مثلا عندها واحد مثلا ها هو شوفوا معايا هنا كروازينا هذه مع هذه. دابا سوبوزون ان لا مالادي لي او سيكس سور لو كروموزوم اكس. خاص هاد لا مير تكون اتانت ce qui va provoquer par la suite حيت لا مالادي ريسيسيف. لا كانت لا مالادي ريسيسيف اشنا هو لو جينوتيب ديال هذه غيكون غالبا بحال هكا. نديرو بحالها. حنا افترضنا بانه لي او سيكس. دونك هذه غتكون عندها بتيتا صغيره تيتا صغيره. سي كلير. هذا بما انه لا مالادي قلنا ريسيسيف يعني لو كان نورمال غيكون دومينو. هذا غيكون عنده بحال هكا غونطا. دابا البروبليم اللي كاين كتقول علاش خاصنا نربط الام مع الابن ديالها حيت لو مال اش عنده اكس اي. تقول لك هذه باه هاو هذه عطاها لي هذه مو ديجا اتان. دونك خاص تكون صغيره. دونك خاصو يكون حتى هو اتان. سي كلير. دونك باش ليبوتيز الثانيه كروموزوم اكس tu vas comparer la mère avec son fils. هنا عندنا واحد لو فيس كي اتان يعني 2 اتان issu d'une mère qui est saine. Donc on peut conclure ان هاد la maladie ou bien ان هاد la maladie n'est pas portée sur le chromosome X. ولكن في الاخرى من كتلقى هذه بانها هاد لي دو زيبوتيز se sont rejetées automatiquement tu vas dire que ان هاد la maladie
est autosomique. C'est clair? La maladie autosomique. Alors, cette information, elle est très importante. Il y a d'autres hypothèses pathologiques de l'homme. مثلا على chromosome sexuel X كيكونوا parfois des cas ou bien des indices كيعاونونا. Parfois اللي كانوا غير les mâles qui sont atteints, des mâles, ولكن كاينين quelques mâles يعني la majorité des mâles sont atteints, la majorité. Supposons مثلا ان هذا atteint وهذا atteint مثلا صافي غير هاد الجوج وعندهم لو مير كي atteinte. هنا غتقول لي بورتي sur le chromosome X. فاهمين؟ حيت علاش؟ حيت كيكونوا كيلكو مال سون اتان، ملي كتسمع هاد القضيه ديال كيلكو مال سون اتان غيكون بورتي سور لو كروموزوم اكس حيت لهم مير اللي غدوزو لهم من الاول. هادي في لو كاد ديال لا ريسيسيفيتي، ملي كيكون عندي لا مالادي ريسيسيف. عقلوا لي غير على هاد لو كاد اللي درنا ليه ليتود وعقل على هاد الشيما، خدم بهادي داكوغ. دابا ملي قلت لك اوتوزوميك واش غندير لو جينوتيب بهاد الشكل؟ نو، غنخدمو بهاد الشكل. هاكا هادو هما لي 3 كا اللي عندي. هاكا غتكون ملي يقول لك مثلا ديتيرمينو لو جينوتيب ديال هاد الانديفيدو. هاد الانديفيدو شنو هو لو جينوتيب ديالو؟ هو هذا صغيره تيتا سور تيتا. علاش؟ كار الي اتان. هذا كيبان ليا السان، هذا كيبان ليا السان. دونك هذا يقدر يكون هيتيروزيغوت، يعني هذا كاينين دو بوسيبيليتي حيت جاي من واحد لا فامي كي دايره. ديجا عندنا هذا لو فخير ديالو كنلاحظوا بانه اتان، دونك عنده دوبل ريسيسيف. هذا ما عرفناش، يقدر يكون بحال هكا كبيره صغيره او كبيره كبيره. فاهمين؟ انسي دو سويت. هذه كنلاحظوا بان هاد لانديفيدو هاد 2 3 واش غتكون هيتيروزيغوت او بيان هوموزيغوت. ما يمكنش تكون هوموزيغوت، هذه ما يمكنش. علاش؟ حيت عندها في لا ديسوندونس واحد لو فيس او بيان واحد لا في كي اتانت. دونك هذه اش غنديروا لها؟ هيتيروزيغوت، حيت هي الريسبونسابل لا مالادي ديال صافي. وبما ان لا مالادي ريسيسيف، هذا اللي معاها واش غيكون هوموزيغوت او بيان هيتيروزيغوت؟ خاصو يكون هيتيروزيغوت. علاش؟ سيبوزون انه كان هوموزيغوت، كانت غونتا سو غونتا، من غنديروا لي سيتي دو كروازمون. واش هاد التيتا غتبان؟ ما غتبانش، غيبان لنا 100% غونتا، يعني كاع لا ديسوندونس غتكون سان. فاهمين؟ يعني غتكون عاديا ما مرض ما والو. الوغ هادي بما انها خرجات يعني مالاد، دونك اون بو كونكلور بان لي دو بارون سون هيتيروزيغوت. و لا بروبابيليتي بان هاد لانديفيدو يقدر يكون اتان هي 1 sur 4. في لو كا ديال ريسيسيف ديما ملي نسولك لا بروبابيليتي بان هذاك لونفون يقدر يكون اتان هي 1 sur 4 لا كانوا لي بارون بجوجهم هيتيروزيغوت. لا كانوا لي دو بارون بجوج هيتيروزيغوت عقل عليها ان لا ديسوندونس ou bien la probabilité que l'enfant ou bien le fœtus soit atteint هي 1 sur 4 حيت لا مالادي ريسيسيف. كتكون لا مالادي ريسيسيف لا بروبابيليتي ديما كتكون 1 sur 4. ما ندخلوش ما نضمنوش بزاف لي كالكول اون بروفون. عقلوا لي غير على هذا لو تيم اللي حيت الساعه. هاد لي دو بارون سون هيتيروزيغوت كيبان لنا بانهم عاديين نورمال. دونك لا بروبابيليتي بما انهم عطاونا وعد لا في كي اتان، دونك لا بروبابيليتي بان هذا يكون مالاد هي 1 sur 4. علاش؟ دابخي لي سيتي دو كروازمون كوم فو فويي ايسي. ملي نقول لك جوستيفيي راه كيكون داير بحال هكا، في 4 لي كاز. هنا غدير غونتا بتي غونتا بتي وكدير هكا. نتوما عارفين هنا هذا غيخرج لنا فينوتيب غونتا، هذا عاوتاني هنا غونتا، هذا غونتا وهذا بتيتا. وهنا اش كيبان لينا بان هذا il représente combien 1 sur 4 حيت لا مالادي ريسيسيف. C'est clair? Donc هذا ce qui concerne la première partie. D'abord nous la deuxième partie.